وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن قال الله فيه: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ثم أثنى عليهم جل في علا فقال: أولئك هم المؤمنون حقا. يا الله، جميل عندما يثني الله عز وجل عليك. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. الله جل في علا يقول: كتاب أنزلناه إليك مبارك، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ويقول الله سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ويقول ربي سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. قال الله سبحانه وتعالى: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. لأن هذا القرآن عظيم. الله عز وجل يقول: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى لكان هذا القرآن. يقول الله جل وعلا: يا أيها الناس. هذا نداء لجميع الناس. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. وهو الذي قال في كتابه: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. الله الذي خلق السماوات بغير عمد ترونها. والله جل وعلا هو الذي قال في سورة الرعد: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. الله عز وجل كيف لا يتقى وهو الذي رفع 7 سماوات طباقا؟ كيف لا يتقى سبحانه وتعالى ويعظم وهو الذي قال في سورة النبأ: وبنينا فوقكم 7 شدادا. الله الذي خلقكم
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون قال ربي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الله يجعلنا من المتقين. الله عز وجل يقول هو أهل التقوى وأهل المغفرة. يقول ربي إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ما هي صفاتهم؟ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. الله جل وعلا يقول فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. ما هي الثمرة؟ إن ربي رحيم ودود. يا الله،
إن ربي رحيم ودود إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما إلا من تاب، الله يجعلنا من التائبين، إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. الله يجعلنا من المستغفرين التائبين. يقول الله عز وجل: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. اللهم اجعلنا من أهل التقوى، اللهم اجعلنا من أهل التقوى.